هاشم، هبط اخويا نور الدين، انت نصاب. شايف الصحاب. ماما هذا نصاب الدراري. هذا جيت جمعت لي 24 مليون، مشى كيخسر على بيتزيز. هذا ما بيني ما بينه، كنا كنصاحبو راجل، ما بيني ما بينه. هذا صار ديال والو. اخر مرة باقي غندخل في هادشي. اجي انت محدي في ال forme، اجي خنزندفك يا حبيبي، تعال الحقني، شوفي اللي ولد عائله، السلام عليكم. الله ينورك خويا فريد، كي داير؟ العائلة، شفت كيفاش قضيتك؟ واش هانيه؟ شفت لي ديا كيفاش؟ لا. شنو هي كان؟ لا، بخير بخير. جات عندي ماما خويا دوش معايا، قالت لي اسكت شوية ولا نسكت. كي درت انت؟ والله الا بخير اخي، لا. ما كتسحب رمضان، كتسحب رمضان، يبقى الله يشهد مع الصباح دابا راه الجوع. لا، ماشي على كي درت؟ رمضان. واش شتي العائلي داير شي حاجة في يدك اصاحبي؟ واش اليد؟ وقال لي كيفاش دابا القضية؟ لا، tricot tricot. لا، ماشي لا، ولكن اصاحبي كتجبدها لك، جبدها لك وكنجبدها لك في الفيسبوك. الياس واكلها في يدو، بقيت غير كنشوف اخويا، قلت ياك هانيه. فيسبوك مالو؟ فيسبوك مالو باقي؟ لا، الفيسبوك راه مشى بحاله. ما عنديش فيسبوك انا واخا كنعيش انت ما عندكش، حاضر. ولكن عاوتاني انا ملي شفت العائلي كدا. يلا وع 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 وع، سير. لا صاحبي. الله يسخنك، انت بحال اللي خارج من الحمام. الله يهديك. سير، انت بحال اللي حيدوا هاد الفيل الدراري ولا غنضرب الدراري. انا ما تقلقش عليا، راه غنطفي صبون PC وغنمشي نعس. ما تقلقش عليا يا صاحبي، راه باقي داير معاكم هادشي من فوق قلبي، راه ما كنحملكمش. يا ربي تسهل عليا.